ما شغال. اي كل الشكر والتقدير للشاعر الكبير شكيب البصراوي. كافي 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 دبسس قشمر. انت مو مخرج شنو شغلك؟ خطار راح نقوم راح نقوم. كافي ما يبغى ولي طلع برا، ما يبقى هنا. طلع برا. مريض مريض مريض. منين منين منين؟ يلا استاذ اسفين لا تطلع هاي الخرط هذا مصطفى، لا تطلع. عمي يرحم ابوك مخرج، قد باقي الوقت؟ 5 دقائق. خلصني من ساعة، قلت لك 5 دقائق، تضحك علي انت من الاخر. لا والله اذا عدتها بابا قانون اطلع برا، لا تبقى يمي، افهم ابن الحلال، الله يرحم والديك، اطلع برا لا تبقى يمي. استاذ عرقت استاذ تحت. relax. relax. يلا استاذ يلا درك قاطعين مصطفى وطلعين. يلا يلا. 3 2 1 cue. كل الشكر والتقدير للشاعر الكبير شكيب البصراوي. هنالك شاعر كبير وصغير في عمره لكن كبير في عطائه، الشاعر الكبير عبد الله رابل. هذا كبير بعطائه من جسمه، كبير بعطائه من قدام ومن ورا. How are you? Good morning. السلام عليكم. لك والله ابسطك والله انا ترى ما اتحمل. استاذ استاذ خلينا نصور استاذ. كافي انت تخصص. انا احترام السيد ولا استاذ حبيبي ممنون على احترامك. يلا يلا خلصنا يلا خلصنا. How are you? Good morning. السلام عليكم. دنقت تطبخ soup وافتك الزرار وبين الثلاث عظمات من ذني الكبار. عندنا البركان، عندنا البركان. اشمر احط رجلي. اشمر استاذ ايش سوى؟ سوى استاذ. وانت شنو انت كان سوى هو سوى سوى شنو سوى؟ جاي تضحك علي تولك؟ لا لا العفو استاذ العفو. خلينا نكمل قصيدة، خلينا نكمل قصيدة. كمل قصيدة استاذ. المنصة صاعد. ليش استاذ؟ كمل اطلع. كمل شنو سوى؟ تعال نعيم تقبل هاي؟ شنو سوى؟ شنو سوى؟ ترى انا شوف انا شوف شوف لا اسمع، احترمت اتصالك واتصال على نعيم انا. شنو سوى؟ واجيت لهذا البرنامج. ايه شنو سوى؟ شنو سوى؟ البيت مال عدنان. البيت مال عدنان. اقطع لا تصور اقطع اقطع. ابو ثرب. انا مال استاذ عدنان يقول ماتي. على اهتزاز، بيك اهتزاز انت، اهتزاز. بيك اهتزاز انت، بيك اهتزاز. نعرف النجوم. وقز الخوف حقت لك كوفي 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 كوفي. عزيزي عزيزي استاذ خليك استاذ خليك هادئ حبيبي، خليك relax حبيبي، استريح. زين تعال تعال استريح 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 استاذ استريح استاذ يلا ما يصير شيء. هدوء هدوء. هذا ابو جاسم يا استاذ قاعد. استاذ ليش تتعصب؟ ليش تعصب؟ استاذ شو تسوي لك شباب حلوين؟ يلا خلصني. ليش عصبي؟ اسكت له واحد منهم والله. يلا صور. يلا استاذ جاسم هسه تو كتبت شعر اذا تقول مالي بعد ما اقرا. يلا دور. يا هو القال شاعر انت، انصحك راسك لفه ونام، هاي شعارك لو عندي ما اقرا. الجمهور اطلع. لا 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 خلاص انتهى الموضوع. لا خلاص اطلع والله والله اطلع. وصلنا دقيقة شوي اطلع والله والله. اذا استاذ انا ما يصير والله يصير هذا. علاوي علاوي دقيقتين دقيقتين. علاوي انا محسوب عليك علاوي. لان انا من خلال اتصالك اتصال جاسم يلا اجيت. يلا استاذ. يا هو قال لك شاعر انت، يا هو قال لك شاعر انت، نصحك لا راسك لفه ونام، هاي شعارك لو عندي ما اقراه بالحمام. هاي شعارك لو عندي ما اقراه بالحمام. مو كل من خبز قال انا خباز، الله، ولا كل من شعر قال انا شاعر. خايف لا. عليك. مغرب مغرب باب المغرب. مغرب مغرب استاذ مغرب مغرب. كاميرا خفية ابويا كاميرا. علاوي ليش علاوي؟ علاوي ليش علاوي؟ علاوي ليش؟ الجمهور يستاهل. الناس تستاهل ابو عراق، الناس تستاهل. علاوي ليش علاوي؟ الناس تستاهل، نستاهل. عدنان انت نجم كبير اشل. جيبوا ماي جيبوا ماي يا كبير. اشرب لك مي، اشرب لك مي. ما تحمرت. ليش علاوي؟ تستاهل. قلبك طيب استاذ. استاذ عدنان كبير واسم. كافو لك، مو قلنا مقلب خلاص انتهى الموضوع. كافي. كافي اسكت. كان ايش علي طبك علم. كافي يا ولد اقعد يلا اقعد اقعد يا ولد كافي كافي. وقلنا مقلب وانتهى الموضوع خلاص، كاميرا خفية وانتهى الموضوع. تصوير الاستاذ عدنان تصوير. يلا يلا استاذ حبيبي يلا. كبير كبير. بعد صف قبل. جاسم يا شنو؟ يلا استاذ مصطفى خلينا نختم استاذ خلينا نختم. كافي. عرفنا مقلب كافي بعد صارت بايخة، هسه بعد صارت بايخة. افتهمنا مقلب خلاص انتهى الموضوع. يلا. طبعا نرحب بالاستاذ، طبعا من البداية هسه مو؟ من البداية هاي من البداية كنا ماكو شيء. ايوه بعد المغرب انتهى. انتهى المغرب يا ولد، مغلب ماكو. نرحب بالشاعر الكبير، ثلاثة. نرحب بالشاعر الكبير. عفوا سيد اسف، يعني هسه بعد ماكو مقلب انتهى الموضوع. لا انتهى. نرحب بالشاعر الكبير الاستاذ عدنان البركي. تعبت خلينا شوي. ليه؟ ها؟ والله خلينا نختمها خرط، هي بدأت خرط، خلت تنتهي خرط. اللعب هذا ولد. اقعد يا اخوي. استاذ قصيدة ما اقرا والله. لا احط رجلي لا يعني ما اقرا. يلا قصيدة. يلا يلا. هاي خاطرك ابو جاسم والله. خاطرك ابو جاسم والله. نعم تصفيق تصفيق. راح اقرا لكم هيك ومضة وانزل، يعني حقيقة تعبت انا. الله يكون بعونك. اللي يحبني اي ومستحي شل بهواه. الله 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 الله. بالمناسبة شوف خلينا نعطيكم فكرة يعني هم لكم، واكيد هذا راح يطلع من الناس تسمعه، ترى الملحة بالله مو صحة الشاعر. لا تلحب الله. صدقني انا في اغلب المهرجانات اتمنى يكون ما حد يقول لي الله، والله العظيم. هاي بعيدا عن الحقيقة، هاي الحقيقة. يلا يعني مجرد ما الشاعر فك حلقة انا شو كنت شفتها متى يا ابن الحلال. صوره قوية. صوره قوية. هسه تصوير ما اقدر احكي. فهاي مو حاله صحية ترى مالت الله. اللي يحبني ومستحي شلي بهواه. يا انا نعد سلفه سيد الوالد اخرج البرنامج. تبى اكثر فرهدية الحيط. الله من على دينكم.